هك، دارت لها هك، دارت لها هك، دارت لها هك، جبدتها دجاجه. جبانيه ديال الزعلوك وتبصيل فيه الروز مشلاضه، فيه الخضرة مبخره فوق الفران، خضرة مفوره في الكسكاس، وفيه شلاضه marocaine، وفيه بطاطا فريت، يعني شليقده. انا قلت ليها شوفي، قلتها لنزهه قدامها، قلت لها شوفي انا لا كليت هاد الشيء، انا يا شهوتي في الفروج، انا ماشي شهوتي في هاد الشيء. وانا نقول لنزهه شوفي هاد الغدا راه غادي يعجب يان مينتي على يانا مينتي، راه غادي يعجب يان. قالت لي نزهه راه غادي يعجبو، راه هذاك الفروج ما غاديش يعجبو، حيتاش عبد الرزاق ويان ما تياكلوش الدجاج مذبوح، عا كيسمعوه الذبح ما كيبغوش ياكلوه، ما كابرينش بيه، كي ما عرفت كيفاش كيجيهم. قلت عبد الرزاق ناعس متكي، جاب الله ناعس، ما كون صاط فيه هذاك كنعرفو انا، جاب الله ناعس، ياسين ناعس حداه، يعني وصلت 2 تاع النهار وكاين الصهد. قلت للناس شوفي هاد الزعلوك خليه ليا انا وامي، وهاد التفصيل ديه اليان البيت ديالو. قالت لي صافي. سامية مسكينه، بغيت نعطيها تاكل ما بغاتش، درت ليها بحال هكا في فمها بلزطو بلزطو، ربي والملائكة ديالو. نزهه دخلت، ونزهه كانت كتصبن في الباب، كانت كتصبن في الباب، وانا كنطيب في البيت اللي كان فيه الزرع، امي معايا جالسة معايا. صافي نزهه دخلته لراجلها، حطته في ميده، دارت ليه طويبله حطته ليه. قالت لي يان ها انت راه كاين زوين هذا فيه الفريت وداك الشيء كل منه. قال لها صافي. انا وامي مشينا حدا عبد الرزاق وجلسنا في البيت اللي كينعس فيه عبد الرزاق فيه السدادر، جلسنا حداه. هي عطا نزهه دخلته لراجلها، وهي بقات كتصبن، بدات كتفرك في الصابون، عمرها ما عاونتنا في الصابون. لزدت عليكم شي حاجة بغيت ربي يشتتني، بغيت ربي يطيرني على ولادي. صافي راني حلفت لكم في القران وحلفت لكم فيه. صافي هز انا مشيت انا وامي حدا عبد الرزاق وجلسنا، هي بقات كتصبن تتفرك بيديها زعما الصابون داك اللي كضربو بحال هكا، داك جابيل وداك الشيء كضربهم بيديها. نزهه دخلت عند راجلها وسدت عليها البيت. سامية غادي تدخل عندها، قالت لساميه سيري خرجي عليا برا، انت غادي تخسري ليه الماكلة. تعرفوا الدراري الصغار ما كيخلوش الناس ياكلوا، ملائكة بنتي ملائكة ديالها. قالت لها خرجي، سدت عليها الباب وخرجتها ملائكة ديالها. قالت لي نزهه كون دخلتها معايا وعطيتها هاك بالك، الدريه ما عندها سنان. صافي دخلته يانا قالت لي هي بقات قالت لكم كتصبن ما كلتش، راك وكلت ولادها في دارها ووكلت راجلها في دارها ووكلت هي في دارها، وهذاك التفصيل جاي لينا حنا بوحدنا. راه هادشي علاش كنقول لكم انا ما يمكنش ليا نطيق كيفاش كنا كناكلو ديما جميع، وهذاك النهار اللي مخدوم جينا التفصيل بوحدو لينا خاص ما حضر فيه، كون غير حضروا فيه ولادها نقول غلط والدار، ولكن ولادها راه كلو بوحدهم. كان غادي يقوم الواقعة. تخرجت نزهه كتغوت جميلة اشنا هو؟ انا تخلعت، امي ما كتسمعش مزيان، مشيت نجري ما كنت ما كي قالت لي عبد الرزاق كيعيط، قالت لي شي حاجة حدا طريقه درتي، دارت لها هك، دارت لها هك، دارت لها هك، دارت لها هك، جبدتها دجاجه. انا وقفت في بلاصتي وكرمت في بلاصتي وكرمت في بلاصتي، نزهه كرمت في بلاصتها، نزهه مخها قالت لي مخي طار من بلاصتو. قالت لي اش دارت لها هي؟ قالت لها فلانه درتي الدجاج في التبصيل. قالت لها هي لقيتيه. الله زدت عليكم شي حاجة وانا واقفة معاها، لزدت عليكم شي حاجة بغيت ربي يرفعني. قالت لها لقيتيه. قالت لها على انت، قالت لها نزهه اويل على انت عارفاه كاين في التفصيل، كيفاش لقيتو؟ يعني انت عارفاه كاين في التفصيل؟ لا. غير بنتي قرعه المايونيز وطاحت. قالت لها نزهه اويلي طاحت لك قرعه المايونيز وانت عرفتي قرعه المايونيز وجدتيه ليا، يعني انا حشتي ليا من حشتي ليا الزبل وجدتيه ليا. واش هادشي كيدخل الراس؟ عينيها خرجوا وبياضت، مبقاش فيها اللون. تخطفت. امي جاية كتجري من ورانا، بدات كتقول لنا هانتوما مالكم، هانتوما مالكم، ابعدوا من السطح، املنا على هاد السطح. قالت لها هي اش درتي، اش درتي؟ انا سكت، اش دار ليا في مخي اميمتي. قلت لها صبري، مشيت للطبسيل، قلت لها صبري، قلت لها صبري، مشيت للطبسيل. انا الطبسيل محطوط في فوق من الماكينة تاع الصابون، الطبسيل محطوط فوق الماكينه، جبت نزهه حطيته فوق من الماكينه. انا شديته ودرت ليه هكا فوق من الطبسيل، بحال هكا بديت كنقلب بيدي هكا في داك الروز، كنضرب داك الروز بحال هكا كنضربو، كيقول في الطبسيل قش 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 فوق الطبسيل. بغيت ربي يرفعني وشدتني لا كذبت في شي كلمه. كيقول قش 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 قش، جمعته هكا هكا مجموع، جمعته يا البنات هكا، هذه اللي جمعت بيدي، جمعته هكا بيدي وحليته هكا ووريته لها في وجهها، بياضت، وريته لها في وجهها بياضت، تخطفت. يعني هي كتقول لكم راه مايونيز وتلاح، تلاح المايونيز راه غادي تلاح وحده كبيرة وحده صغيرة مشتت، هذا راه ملكوك ملكوك، ولكن باقي كيبان، باقي كيقدر يتبان في الدروس. راه غير راه قالت هي شنو قالت في خاطرها، ولكن هادشي فاتنوا عليها شي ناس، فاتنوا عليها ضروري غيكون فاتنوا عليها شي حد فاتنوا عليها. اش قلت لكم انا؟ قلت لكم راه اللي قبل مول الدار اش وقع ليه. وريتو لها في وجهها، هي تخلعت مرضت. عبد الرحيم جا تا هو كيتبعنا من اللور يجري، حنا باقين في الباب، جا يجري قال اش كاين اش كاين؟ قلت ليه والو والو والو، حيت غادي تنوض الريقاطه غادي تنوض. ديك الساعة حنا انا فاش فكرت، نزهه فاش فكرت غادي يجوا الجدارميه غادي يلقاو داكشي في التفصيل، ولكن ما كانش علينا نديرو هادشي، كان علينا نجيبوهم، كان علينا نجيبوهم. قال لك اللي حن كيتمحن، قال لك اللي حن كيتمحن. ما احنا حنينا، ها هي دابا شوف اش كدير فينا. احنا حنينا وما جبناهمش، وانتم شوف اش كدير فينا. صافي فكرت انا في دوك البنات شكون اللي غيربيهم، فكرت فيها هي غادي تغرق ما فكرتش فيها هي غادي تغرق، فكرت انا في البنات غادي يضيعوا، شكون غيكبرهم، شكون غيكبرهم. فكرت فيه هو، ولكن ما كانش عليا نفكر في حتى شي حد، لانه حتى هو من بعدها ما دارش معنا الزين. المهم ماشيش مشكل، قلت لكم صافي. اش دارت هي؟ عبد الرزاق يحيط هذا، بغيت نكمل معاكم الفيديو. المهم قلت لكم الغزالات هزت شوفوا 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 المحنة ديال الخواتات، شوفوا المحنة، شكون اللي يدير معاك هادشي؟ والله شكون اللي يدير معاك هادشي؟ شكون اللي يدير معاك هادشي؟ كاين شي واحد كيقول لكم نتوما خواتات، نتوما فاعلات، نتوما تاركات، نتوما خايبات. شكون اللي يدير معاك هادشي؟ شكون؟ هزت ما خرجت، شوفي هي شنو كاين في قلبها، ما خرجت حتى هزت الطبسيل. حنا قلنا عزي عزي اللي وقع وقع، لا بغينا نزيدو عنزيدو، حنا فكرنا في الدريات، لا بغينا نزيدو حنا عنزيدو غنمشي الله يرحمنا. انا وامي كلينا سميتو، انا وامي كلينا الجبانيه تاع الزعلوك، ما فيهاش. امي اصلا ما عندهاش السنان، امي ما عندهاش السنان، واخا يكون واخا ما يكونش ما تعرفوش. انا ما مدغت والو، ما مدغت والو، كلينا ديك الجبانيه كاملة تاع الزعلوك. هو فين مديور؟ مديور في الروز، لانه كيشبه هو الروز، ومديور في الخضرة اللي فيها اللي مبخره في الكسكس. صافي ما خرجت حتى هزت الطبسيل دارته في دراعها ومشات. الطبسيل كان في الباب فوق من الماكينة، ومشات للبيت اللي كان طيبوا فيه، هزت الجبانيه دارتها فوق من الطبسيل وزادت لدارها. شكون اللي غادي يخليك تخرجي اصلا من تما؟ حتى يجيب لك صحاب الوقت. لكن حنا درناها على قبل دوك الدريات. هي غادية نزهه تابعها من اللور، نزهه تابعها من اللور، انا تبعتها من اللور. هي تدخلت لدارها، انا ما دخلتش معاهم. دخلت لدارها، هي مشات عند راجلها، نزهه تبعتها، مشات قالت ليه ها فلان، قال لها نعم، قالت لي كليتي الدجاج، قال لها على انت كليتي الدجاج، قالت لي ارني كليت الدجاج في الطبسيل. بغات تسولو نزهه واش ديك الماكلة كانت كاملة بحال بحال، يعني في الطبسيل واحد وتهز من هنا وتحط لينا، يعني تا هما غيكونوا واكلين منها، يعني الا كانت مديوره في الطبسيل واحد ومخلطه ومخلط مع هذاك الشيء، يعني راه هما غياكلوا وحنا غناكلوا. نزهه تسولو قالت ليه واش كليتي الدجاج في الماكلة؟ قال لها هو لا ما كليناش الدجاج. على انت كليتي الدجاج؟ قال لها على انت كليتي الدجاج؟ قالت ليه نزهه راه كليت في الطبسيل عامر بالدجاج. اش قال لها هو؟ اش قال لمرتو؟ قال لها ويلي على انت درتي ليهم الدجاج؟ لا المايونيز، ما المايونيز، ها ويلي. قال لها ويلي ها ويلي. نزهه خرجت صافي، خرجت جاية كتجري وتبكي. وقلت لها انا ملي جات دخلت عندي رجعت للخيمه، قلت لها سيري ردي، والمعلم كيشوف. قال لنا المعلم مسكين شوف المراة على نزهه كانت كتصبن وضاربه تماره، كل نهار كنجي عندكم وكنشوفها ضاربه تماره وضاربين تماره، كانت كتصبن ولات جالسة كترد، قالت كترد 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 كترد، تردت كلشي، بقات كترد تردت مصارنها كامل. انا قلت لها سيري ردي سيري ردي، لكن انت واكلاه يهبط. واخا هكاك راه ملي مشات عند الطبيب قال لها المهم ما نقولوش شي حوايج حيت كاينين شي حوايج بنادم يستافد منهم، هاد الشيء ما خاصوش ينتشر. لا ما نقولش لكم شنو واقع، اش قال لها الطبيب بالنفس، اش داكشي، حتى شي وحدين اخرين يعيقوا به ويديروه، الله اعلم في العالم الله اعلم. المهم ردت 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 تردت مصارنها. هي كتقول لكم انا ديتو ليهم وبنتي طيحت وما طيحت. انتيا ما خفتيش على ولادك، ما خفتيش على راجلك، ما خفتيش على راجلك، وكلتيهم بوحدهم في دارك، وكلتيهم بوحدهم. حنا جبتي لينا التبصيل بوحدنا، كليناه بوحدنا، ما حطيتيش فيه يدك. هذا هو اللي كيبرزطنا في راسنا. واش تيقوا الحبابات؟ واش واحد جاب لكم طبسيل عامر دجاج ليكم غير ليكم نتوما، خاص بكم نتوما، ما كلش معاكم في الطبسيل. واش غادي تثيقوا بانه كان عنده غير غلط؟ ما يمكنش. واش تثيقوا بلا هي هزت الطبسيل دارتو درعها ما خرجت، خرجت بالدليل داتو معاها. واش تثيقوا؟ واش تثيقوا هي من بعدها فاش تجي لعندنا لا كانت مثلا غالطه تجي عندنا وتزاوق وتطلب وتبوس وتقول لينا وتبكي تالبكيان. هزها راجلها في الموتور وخلات بنتها الكبيرة، خلات بنتها الكبيرة ومشات للمدينة هي وياه. هادشي اللي ضرنا في خاطرنا. قال لك اللي حن يتمحن. هزت راجلها ومشات للمدينة وما جاو حتى 12 تاع الليل. ملي قلتها ليه انا مؤخرا قال لي بيناتكم داكشي، هي كتقول وانتم كتقولوا بيناتكم داكشي. الدجاج راه ما كيقتلش هذيك الساعة، يقدر يقتل من بعد ساعة، من بعد ساعتين، من بعد نهار، من بعد سيمانه، من بعد شهر، من بعد عام، يبقى لك تما. ومشيتي تدور دويره وتسخر سخيره. ما جات عندنا ما والو حتى النهار الاخر. شوفوا باقي غادي تزيد فيه. حتى النهار الاخر جات عندنا بنتها تفطر معانا، عيطت عليها، شدتها، قتلتها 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 بالعصا وقالت لها سيري جيبي حوايجك وجي. والدريه كتبكي وقالت لنا ما بغاش تخلينا نبقى معاكم، راه غادي تدينا، راه غنمشيو، غتهزهم وديهم لدارهم. موتوا اللي بغيتو تموتوا، موتوا الكلاب، موتوا لا يردكم. صافي حنا مشينا عندها قلنا لها ما كي علاش انت ما بغيتيش ما هدا. قلت ليه واش درنا، واش جبنا صحاب الوقت؟ قال لي لا. واش ضربناها؟ قال لي لا. واش درنا شي شوهه في الدوار؟ قال لي لا. قلت له علاش هادشي كله خبيناه؟ من بعدها جيتي انت من وراها بالسيمانه عايرتيني وسبيتيني في الخيمه. علاش؟ حيتاش ما بغيناش نكتبوا. مازال زايد فيه كتعاير وكتسب. قلت ليه علاش كتصيفط لينا ما وقرتوناش؟ قلت ليه درتونا كلاب وجايين من برا، حقرتونا حيتاش ما كاينش اللي يدافع علينا. هذاك الراجل مسكين مريض، هذاك الراجل كون كلا داك الشيء فين غادي يوصل؟ فين غادي يوصل؟ جاب الله اش كلا مسكين، كلا غير بطاطا فريت، غير واحد جوج ثلاثه، هو ما كانش كياكل، هذاك المرض عنده ما كيخليش ياكل، كلا غير بطاطا فريت واحد جوج ولا ثلاثه. عاد عاودت لي نزهه كيفاش قالت لي كناكل كنضرب الدغمه ديال الروز، كتوحل ليا شي حاجه، كنقول او هي ما نقاتش الروز ولا ما انا ما نقاتش فيه الحجر هذا، كتبلص حاشاكم. كنضرب قالت لي الدغمه الثانية كان ماما فيها تاني الحجر، او هاد الخضرة مالها ما غسلتهاش، او هي ما غسلتش الخضره. قالت لي كنبلصها تا وحلت لها هذه هنا، وحلت لها هنا وباقا شاكه تا جبدتها. ملي جبدتها لقاتها دجاجه. ملي قلبنا الطبسيل لقيناه كامل عامر دجاج صغير، ماشي الشلقه كبيرة وشلقه صغيرة. كتقول لك هي طاحت لينا القرعة تاع الماء، قرعه الماء تجي غادي تلاح كبيرة صغيرة وغادي تلاح في الماكلة كاملة، غادي تاكلها انت ولادك، غادي ناكلوها حنايا. علاش ولادك ما كلوش؟ هو كيقول لنا ما كليناش، ما جاش في فمنا، وضربوا تاعيا وضربوا، قال لنا كلينا الطبسيل كله، ما لقاو حتى حاجة في دروسهم. وحنا لقيت ملي قلبت الطبسيل لقيتو عامر ونزهه وحل ليها في دروسها، يعني مخدوم لينا، مخدوم لينا. وهالاعتراف جا في فمها. راه قلت لكم ديك النهار ما تقدرش تخرج تحلف في القرآن. وها هو مع من كنتعاملوا، ها الصنف مع من كنتعاملوا. كتقول لكم هي ما كنعرفش نعبر، ما كتعرفش تعبر ولكن كتعرف تحش. راه هي انا نقول لكم من النوع، من داك النوع الملوغم، الملوغم ما يعرفش يعبر، ما يعرفش، ولكن راه كيخطط. ومع من كيتعاشر؟ راه ما تعاشرتش معانا حنا، حيتاش قلوبنا صافيين وبيضين، ما حملتناش. هي كتعاشر مع النوع اللي بحالها، وعمرت به الواتساب، عمرت به الواتساب. هي ما كتشيش مع الناس الطيبين، الناس اللي باغي لك الخير، يقولوا لك صوري معانا، تيقولوا لك ترزقي الله. شكون هذا اللي عائلتها مانعين عليها تهز التليفون في دارهم، من حقهم. وحنا عائلتنا عاطينك وجهنا فابور، صوري وكولي وشربي وعيشي، عيش يا انسان عيشي. وملي يقول لك بنادم عيشي انت تشدي ديري لي هاد الحالة. وراه هذه هي القاطعة، هذه هي اللي خلاتنا نتقاطعوا في مرة. واش دابا بغيت دخلت عليكم غير بالله، واش بنادم غادي يدير لكم هاد الحاجة وتثقوا فيه؟ واش بنادم غادي يدير؟ انا فسرت لكم كيفاش دابا هي كتقول لكم انا طلبوا من عندي الخبز وما عمرنا طلبنا منها الخبز. كتقول لكم تاني بنتي ما كانش في راسي طيحت القرعة. حنا ملي سولناها هذيك الساعة قالت لينا يعني في راسها، هي كتقول لكم راه طيحت القرعة ولكن ما ساقتش، ما عرفتهاش. كتقول لكم، قلت لكم الغزالات بان هي راه بنتها طيحت وطيحت القرعة ديال المايونيز وهي ما كانش في اخبارها، تداتو لينا عاد اكتشفتو عندنا. وعلاش ملي سولناك في هاد اللحظة قلتي لنا بنتي راها طيحت القرعة المايونيز؟ يعني انتيا راه ماشيش قرعه المايونيز. حنا ملي جينا نسولو البنت من بعد قالت لينا ما شت لا قرعه لا قراعي، وهي قالت الجيهان، قالت الجيهان طاح بنتي طاح ليها كاس كانت كتشرب فيه الماء، كانت كتبالط. بنتي طاح ليها كاس كانت كتشرب فيه الماء. حنا كتقول لنا قرعه المايونيز. ناس اخرين كتقول لهم ما شفتهاش، ما شفتش، ما كنتش في راسي. حاجة اخرى، علاش ما تغديناش كاملين؟ كون غير جا داك الشيء تغدينا فيه حنا مجموعين كيف ما عرضت علينا. قلت لكم في مثلا في كسكسو، ملي درنا الكسكسو كنا كتقول لك علاش ما درتوش لكم في الكسكسو؟ كسكسو راه كنا مجموعين فيه كاملين. حتى لو وقعت الواقعة نقولوا راه لينا كاملين، راه كل واحد كلا فيه، حتى ولادك وراجلك غادي ياكلوا. في المرقه اللي دارت لينا، اللي عرضت علينا في المرقه، كون درتيه تما غادي تفرشي، لان كلشي كلا، يعني تاتيا كليتي ولادك كلا، يعني ما ديريش هذاك اللي جتيه. علاش حنا جتيه لينا بوحدنا، كلينا فيه غير بوحدنا؟ اش درنا ليك؟ كيفاش تطيقوا؟ كيفاش تطيقوا؟ الا قولوا لي دابا، قولوا لي دابا كيفاش غادي تطيقوا؟ اش غتطيقوا في وحده جايبه لكم غير بوحدكم، ما كلات فيه هي تدغمه؟ واش غادي تطيقوا في وحده مرة تقول كاس، مرة تقول المايونيز؟ واش غادي تطيقوا في وحده مرة تقول لكم انتم قالت لكم؟ واش غادي تطيقوا في وحده اللي مرة تقول كاس، مرة تقول انتم قالت لكم راه القرعة تاعت المايونيز طيحتها بنتي وانا ما شفتهاش وتديتوا ليهم عاد تعرفت عندهم. وحنا كتقول لنا ملي سولنا هذيك الساعة كتقول لنا لقيتوه. انت كيفاش لقيناه؟ وراه بنتي طيحت القرعة المايونيز وشتتها. او قالت لها نزول على انت طيحت القرعة تاع المايونيز مشيتي حشتيها وجدتيها لي انا، جدتي الماكله، واش انا كلب؟ وحنا زيدون ما ماشي شي زعما ما لقيناش ما نتغداو، وحنا دايرين فروج. هذاك الفروج مش حرام، والله الا مش حرام، ما كليناه ما شربنا، تخلعنا بزاف. نزهه مسكينه بالليل بقينا شي 3 ايام 4 ايام حاشاكم، حنا كنمشيو للطواليط، فيما كنمشيو للطواليط كنطلوا على الطواليط واش فيها الدم. اقسم لكم يمينا، هادشي راه كلام واعر هذا. كل فيما كنمشيو للطواليط حاشاكم كنطلوا عليها واش فيها الدم. نزهه من ردت كتشوف الردان واش فيه الدم. ما ربنا تكون كلت شي حاجة، ما ربنا حنا نكونوا كلينا في زعلوك وما سقناش خبار. بقينا شي 3 ايام وحنا فيما كنمشيو للطواليط كنطلوا عليها، الحمد لله. دازت واحد 3 ايام، دازت واحد يعني النهار الاول نزهه نعست مسكينه بالليل، ومع ديك الجوج تاعت الليل خرجت برا البلاد ديالنا وكتبكي مع الجوج تاعت الليل، اش درت ليها، اش درت ليها، علاش دير لي هكا، انا شنو درنا، علاش هاد الحقد، وتبكي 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 في الليل برا في الزنقة. داز هذاك النهار الاول داز علينا الجحيم والجحيم عباد الله، والجحيم عباد الله. بصارني وليت كنسمعهم عيقولوا قر امي انتي بدا كيخدم، عيقولوا طر امي انتي بدا كيخدم. نمشيو حاشاكم كما قلت لكم للطواليط نطلوا واش كاين الدم. هادي واش هاد الدرجة تعيشيها وغادي تيقي في بنادم؟ غادي تيقي. ها هي دابا جات. انا علاش دابا هضرت بالواضح؟ حيت هي اعترفت بنفسها، وانا قلت لكم هذيك الساعة راه ما تقدرش تحلف في القران، وانا اللي حلفت فيه، حلفت فيه صادقة، وما قلناش بالضبط اشنو كاين، ما قلناش بالضبط اشنو كاين، غير قلنا اشنو وقع لينا حنايا، على الرعب اللي وقع لينا، وما درنا والو، يعني ما مشينا ما درنا والو، يعني ما مشينا ما مشينا دعينا، ما مشينا جنا جدارميه، دوزنا ديك السيما داك الشيء اللي بقى لينا وحنا خايفين على ولادنا، خايفين على ريوسنا. من بعد تلاحوا لينا المشاش في البير، بقينا 10 ايام وحنا كنشربوا في الوسخ. من بعد هو جا عد ديال الخيمة، سار عليا بالمعيور وبالسبان. انا سترته، سترت ليها، سترتها، حنا سترناها وسترنا ليه مرته، وهو في الاخر خرج كيعايرنا، راه محقرونا. وهاد العام انا راني غادي نمشي من هنا، غادي نمشي عند القايد، وغادي نمشي عند، غادي نمشي، لان هذاك السيد لا ديناه معانا غادي يكون المسؤولية ديالنا. هذاك السيد غادي يكون في المسؤولية ديالنا. انا نمشي من هنا، نمشي عند القايد ونقول ليه، يعني نقول نعلمهم بلي راه حنا جينا وحنا يعني يبعدوا منا، عطونا التقار. حنا ما بغيناش هذوك الدريات يتيتموا، وهي راها كتنقل. انا نقول لكم كيفاش ماشية في الفيديوهات ديالها وفي القناة ديالها، ماشية كيف بحال بنت البدوية مع عائلة راجلها. راه كتنقل كل شيء من بنت البدويه، كتنقل داك الشيء، ديك التصرفات كتنقلهم حتى من عند بنت البدويه، كيفاش كتعامل مع ناسها بالمعيور وبالسبانه. ظروفهم هذيك انا ما نقدرش ندخل فيها، اصلا انا ما كنتفرجش فيهم بزاف. الله يعاون كل واحد، ولكن داك الشيء بزاف. فهمتوني الغزالات؟ كيفاش غادي تثيق في انسانه بحال هاد المكر؟ خسرت كل شيء، راه خسرت كل شيء. راه كان هاد الشيء، راه حنا هاد الشيء عايشين فيه من نهار جيت، ولكن هاد المرة كملتها. راه حنا مدينا لنهاية دينا من كل من حاجة، من كادوات، من تهلو، من نتهلاو لها في ولادها، بناتها بحال بناتنا، بحال ولادنا. من كيتكساو ولادي نكسي ليها بناتها، من كنتكسى انا نكسيها حتى هي. وهي ما باغاش هادشي، هي ما باغاش هادشي. علاش تديري معايا انا هادشي؟ بيني وبينك انا اختي ما تديرش معايا هادشي. حنا الخواتات عشنا كل واحد برزقه الحمد لله، ولا ما عندكش كتصبري على مكتوبك حتى ربي كيسهل عليك. بحال خديجة اختي صبرت ودارت البقر ودارت البهايم وعاشت في العروبية، ودابا الحن على الله الحمد لله راه في كندا، وبنياتها حن عليهم الله راه في كندا وبخير وعلى خير. صبري على مكتوبك، تمشي بشوية بشوية، خدمي بشوية بشوية. راه انت عايشه في ديال راجلك، راه انتما عايشين، راه ماشيش كطالبوا، راه خدام في فرين بواه باش كبر حتى هو من صغرو، راه في بيت بواه حتى يحن عليه الله ويعطيه الرخصة ويبنيك الناس. هذاك الراجل راه انت راكي خرجتي عليه، راه انت خسرتيه مع عائلته، راه انت خسرتيه مع امه، راه بناتك غادي تخرجي عليهم، راه انت غتخرجي تاتي على راسك، راه انت شتتي العائلة كاملة، راه انت لهاد الدجاج راه كملتي الباقية. والسلام عليكم الحباب، وقولوا لي رايكم في هاد الهضرة اللي قلت لكم. ومازال شي وحدينات يخرجوا ويقولوا لي لا راه يمكن ما شافتوش، راه كون جرى لكم نتوما، كون طرا لكم نتوما هادشي عاد غتحسوا. كاينين شي وحدينات عاد غتحسوا، اما لا كنتو عا كتسمعوا فيها راه ماشيش بحال تحسي بيها وتعيشيها، تعيشي الظروف، هاد الظروف تعيشيها، تعيشي في الرعب، تعيشي في عدم الامان، تعيشي جايبه معاك راجل براني وتخافي عليه، تعيشي وتعيشي وتعيشي. السلام عليكم الغزالات.